خوتي السلام عليكم. خوتي شوفوا معايا هذا الفيديو هذا، شوفوا شوفوا. عمي تبون ما تروحش العراق، والله غير نحبوك وما تروحش العراق. عمي تبون بلاد ما زالت تحتاجك. عمي تبون ما تروحش العراق. يا أدرى خوتي، هذه مسكينة جات تبكي على عمها تبون، راك فاهمني؟ وين عايشة؟ شغل عايشة في الإمارات برك، راك فاهم؟ عايشة في الخليج. المهم زيدوا شوفوا معايا هذا الفيديو تاعها. يا رب إنه اليوم الأخير، يا رب تكون غفرت لنا كل الذنوب، يا رب تكون غفرت لنا كل ذنوبنا يا رب. إنه الوداع، إنه آخر يوم، يا رب تكون غفرت لنا كل ذنوبنا يا رب، يا رب تكون غفرت لنا كل ذنوبنا. يا أدرى خوتي، هنايا مين كانت تبكي على الكعبة، شغل كانت في مكة دارت عمرة قعدت غير تبكي مسكينة غاضتها، شغل هي غير تبكي، راك فاهم؟ تبكي على تبون، تبكي على الكعبة، تبكي. المهم من مور الكعبة بيومين شوفوا معايا هذا الفيديو. شو هالفخر؟ هذا في دبي ما شاء الله. عبو سامي غني. هذا الفيديو هذا وين ما تلعب التمريرات في الدور الخليجي، هذه جاية كي شغل بتبردع 45 مليون مواطن جزائري داخل الوطن وخارج الوطن. يا مواطن هذه جاية تبردعك، تخدم تمريرات في الدور الخليجي، تجي نتايا كيما هكا باش اللي يغمك تبردعك، راك فاهمني؟ المهم وزيد شوف معايا هذا الفيديو تاني. يقول غير عز البنت غير مع ابوها، وين اخطاها ابوها تندل. هادو اللي راكم تشوفوا فيهم هادو هما والديهم اللي راهم يقولوا تحيا عمي تبون وتحيا عمي شنقريحة، هادو هما اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو والديهم. وشكون اللي راهم ضدنا حنايا؟ وشكون اللي راهم ضد الحق؟ خاوتهم والديهم هما اللي راهم جايين ضد الحق وضد الصح. هادو هما بسببهم الناس راهم باصين في الحباس على جال كلمة، بسبب هادو اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو هما والديهم. وكاين تاني خاوتهم اللي طلعوا معنا في les lives ويعايرونا. المهم حبيبي اختك راهي تلعب في الدور الخليجي، روح جيبها ومن بعد كيما يقول لك نهضروا هضره شابه. السلام عليكم خاوتي وتحياتي ل 58 ولايه الاحرار والرجال.